وبنيت مسجدا. يا ناس، بنيت مسجدا. مانيش مصدقة أني عملت أعظم إنجاز في حياتي، وبنيت بيتا لله يعبد فيه الله وتصلى فيه كل صلاة لها أجر وثواب لزوجي إلى يوم القيامة. بالكوا تنساو بلي في أي لحظة تقدر تجيك سكتة قلبية ويخلص كل شيء. الدنيا هذه فانية ولن يبقى فيها إلا وجه ربك ذو الجلال والإكرام. اسعوا دايما للخير وما تأذيوش الغير. الغلط اللي بينك وبين ربي إذا سجدت مغفور، أما ظلم البشر بعفوهم محصور. مظلوم ظلموك بزاف، ما تقلقش روحك، تشوفهم يخلصوا في الدنيا قبل الآخرة، وربي راح يرفعك عليهم بزاف. وما تنساوش، خذوا العبرة، سيدنا يوسف اللي رموه في البير هما نفسهم اللي رجعوا بعد سنين وقالوا له صدق علينا.